بلاتي، واش في راسك كنوبس بدلات كلشي وقلبات كلشي؟ ديك القضية اللي كنا قلنا ديال الحصول على كلمة السر الخاصة بموقع جديد، وشرحتها معكم في جوج ولا ثلاثة المرات غير مؤخرا كيفاش ديروا الطريقة، بدلاتها. الا كتعرفوا في السوق ديال الاقتصاد ولا في سوق البيع والشراء كاين ما يسمى بال flash vente ولا vente flash، اللي هو كيتسمى بالدارجة البيع الخاطف. مغازه معينة كدير واحد 24 ساعة 48 ساعة واحد المنتوج معين، مثلا سبرديله ولا تريكو ولا سروال، كتبيعو بواحد الثمن، كدير ليه عرض، اللي جا خدا في هاد 24 ساعة كياخذ نص الثمن مثلا. هذا كيتسمى البيع الخاطف. كنوبس حتى هي ولات كتعتمد هاد الطريقة معنا، كدير لنا communiqué flash ولا flash communiqué، يعني بلاغ خاطف. خرجت معنا في الاول ديال شهر 11 بواحد البلاغ، قالت لك اودي خاصكم تجوا للفرعيات باش تاخذوا ال mot de passe. واخا مشينا في ذاك الاجراء، جات نهار 29 نوفمبر 2024 وهي تقول لك بلاتي حبس، لا ما تبقاوش تمشوا للفرعيات، غادي يا سيدي نبداو نرسلوا لكم هذاك ال mot de passe في الجوال الدار. دخل دير واحد الاجراءات وغادي يوصلك في الجوال الدار، الى العنوان ديالك صحيح ما صحيح سير بدل في التعاضديه. شوية دابا عاد ناضت دارت ثاني بلاغ، وهاد البلاغات راه ما كيخرجوش، راه في ال site عاد كيطلع لك. اش قالت في هذا البلاغ؟ قالت لك انها غيرت الطريقة وغادي تاخذوا ال mot de passe دابا بطريقة امنه وعلى الموقع الجديد، وذلك ابتداء من فاتح يناير 2025. يعني انها ببساطة اش قالت لكم؟ غادي يوصلكم ال site، ما غيجيك لا الدار لا والو، ما دير حتى شي حاجة في ال site جديد، غيديروا معاك شي اجراء تما وغادي يوصلك كلمة السر في ال site جديد. هو من واحد الناحية اجراء مبسط مزيان، ولكن هاد المسالة ديال كثرة البلاغات في واحد الزمن اللي هو ضيق وماشي بطريقة اللي واضحة الناس فيه اشكال. على اي سبق وقلت معكم الا كتعقلوا في دوك جوج فيديوهات الاولين، قلت لكم انني لا اثق في كنوبس في هذه المسالة ديال ال site الجديد وكذا، لانه تاريخيا كانوا مشاكل. ولكن الاول مرة غنقولها لكم، هذه الحركة الاخرى استشرف فيها خيرا في انهم غادا تخدم ليهم وغتكون فعاله. علاش؟ لانه كاين المدير الجديد بالنيابة اللي تم تعيينه، وهذاك المدير الجديد بالنيابة لحدود الساعة جوج الحركات شفتهم معاه حركات ممتازين وفعالين وفي الاطار القانوني. donc نظرا لهذه الحركية ديالو لانه يلاه بادي، فاستشرف خيرا في انه بهذه المرحلة الجاية ولا في يناير غادي يوصلوا الناس كلمة السر بلا دوك المشاكل السابقة اللي كانوا في كنوبس. donc كنتمناو ان كنوبس هذه المرة تكون عندها الكلمة، والحدس ديالي ما يخونيش في انه غادا تكون اجراء فعال وعملي هذه المرة اكثر. تحية عالية لكم جميعا.